السلام عليكم ورحمة الله. قصة اليوم صارت في الكويت، وتحديدا في منطقة الفروانية. قصة واحدة كانت تحسب إن أصعب شي في حياتها إنها تفقد زوجها، بس ما كانت تدري إن الوحدة بعدها بتكون أصعب من الفقد نفسه. أنا اسمي أمينة، عمري 42 سنة، تزوجت وعمري 22 وعشت مع زوجي 20 سنة كاملة. قبل 4 سنين توفى الله يرحمه بعد أزمة قلبية مفاجئة، وخلاني أنا وبنتي نواجه الدنيا بروحنا. بنتي كانت كل شي بحياتي، هي اللي خففت علي، وهي اللي كانت تسولف معي آخر الليل، وهي اللي تملي البيت حركة. قبل 4 شهور زوجتها وانتقلت مع زوجها لمنطقة الجهرة، وصار البيت فجأة ساكت. مو بس ساكت، فاضي. أول أسبوع بعد زواجها كنت أرتب أغراضها اللي ناستها، أطوي ملابسها، أفتح غرفتها وأسكرها أكثر من مرة. بعدها بديت أستوعب إن خلاص ماكو أحد راح يرجع ينام بهالغرفة. صرت أقعد بالصالة ساعات طويلة، التلفزيون شغال بس بدون ما أتابع. كل زاوية بالبيت تذكرني بزوجي، مكان علبته، أدواته، درج المفكات اللي كان دايم يحطه يم الباب. زوجي الله يرحمه كان هو اللي يمسك كل شي بالبيت. إذا خربت الحنفية يصلحها، إذا فصل القاطع الكهربائي ينزل يشوف العداد بنفسه، إذا احتجنا عامل هو اللي يتصل ويتابع ويتأكد الشغل مضبوط. أنا طول عمري ما احتجت أعرف هالأمور، لين جاء اليوم اللي اضطريت. في ليلة من الليالي تقريبا الساعة 11:10 سمعت صوت تقطير قوي بالمطبخ. قمت أشوف شنو الموضوع. لقيت الماي قاعد ينزل من تحت الحوض بشكل مو طبيعي. حاولت ألف المحبس، ما عرفت. فتحت الأدراج أدور أي عدة، ما عرفت شنو أستخدم. المطبخ قاعد يتبلل، وأنا واقفة بالنص ما أعرف أتصرف. مسكت الجوال، دورت برقم سباك، ما عندي. سألت نفسي، أطلب منه؟ أتصل على منو بهالوقت؟ جلست تفكر إني أتصل على بنتي، بس ترددت. توها عروس، ما أبي أزعجها أو أحسسها إني مو قادرة أدبر نفسي. نزلت تحت العمارة أسأل الحارس، قال لي يعرف واحد يجي بسرعة. وفعلا بعد نص ساعة وقف قدام البيت سباك شاب اسمه سعود. دخل يشوف المشكلة، وكان واضح إنه يعرف شغله. فك المواسير، غير قطعة ونشف المكان بسرعة. بس قبل لا يمشي قال لي، خالة، المواسير قديمة، احتمال المشكلة ترجع. إذا صار شي دقي عليه بهالرقم. عطاني رقمه ومشى. ما كنت أعرف إن هالموقف البسيط راح يفتح باب لأحداث ما كنت أتوقعها أبدا. واللي صار بعد أول اتصال هو اللي غير مجرى القصة بالكامل. بعد ليلة تسريب الماي ما نمت عدل. قعدت أفكر، إذا هذه مجرد بداية، إذا بكرة خرب شي ثاني، إذا الكهرباء فصلت، إذا المكيف وقف بالصيف. كبرت المشكلة بعينيا أكثر من حجمها الحقيقي. أنا ساكنة في الرميثية، ومشتركة في جروب واتساب خاص بسكان المنطقة، غير جروب ثاني على الفيسبوك حق أهل الحي. قلت يمكن ألقى حل هناك. مسكت الجوال وكتبت، مساء الخير، محتاجة رقم سباك ثقة وأمين يجي يشوف صنبور المطبخ ضروري. ما توقعت هالكم من الردود. خلال نص ساعة انهالون علي أرقام، بعضهم يمدح، بعضهم يحذر من غيره، وبعضهم يرسل تجاربهم بالتفصيل. صرت أتنقل بين الخاص والتعليقات، أقرأ وأقارن. بس المشكلة مو بالرقم، المشكلة إني لحالي بالبيت. كل ما أضغط على رقم وأفكر أتصل، أتراجع، أقول شلون أدخل رجل غريب بيتي وأنا ما عندي أحد؟ رجعت للتعليقات مرة ثانية، دققت أكثر. في اسم تكرر أكثر من مرة، أبو عبد العزيز للخدمات الصحية. الناس تمدحه إنه يجي بسرعة، شغله نظيف، وأسعاره معقولة. واحد كاتب، تعاملت معه أكثر من مرة، أمين وما يدخل بيت إلا باحترام. الكلمة هذه باحترام علقت في بالي. قلت خلاص، أتوكل على الله. حفظت الرقم وجلست دقائق أطالع الاسم بالجوال قبل لا أضغط اتصال. إذا جمعت شجاعتي ودقيت. رن مرتين، 3. رد صوت شاب صغير بالعمر، صوته هادي وواضح.
قال: السلام عليكم، أبو عبد العزيز للخدمات. استغربت، توقعت شخص كبير بالعمر. قلت: وعليكم السلام، عندي مشكلة بصنبور المطبخ، الماء يهرب من تحت الحوض. سألني كم سؤال سريع. من متى المشكلة؟ هل التسريب قوي؟ العمارة قديمة ولا جديدة؟ كان يسأل بطريقة مرتبة، كأنه يحاول يشخص قبل لا يجي. بعدين قال: أنا قريب من منطقتكم، وخلص شغل بعد نص ساعة، وأمر عليكم إذا يناسبكم. هنا ترددت مرة ثانية. نظرت حواليني بالبيت، الهدوء ثقيل. قلت له: طيب، بس لو تكرمت تجي قبل الساعة 9. قال: إن شاء الله ما أتأخر. سكرت الخط وقعدت أفكر، شنو سويت؟ قمت بسرعة، رتبت المطبخ، سكرت باب غرفتي وفتحت الشبابيك شوي. حتى لبسي غيرته، لبست عباية واسعة، كأني أبي أحط حدود واضحة من البداية. بعد 40 دقيقة بالضبط دق الجرس. قلبي دق أقوى منه. فتحت الباب بحذر. كان واقف شاب يمكن بعمر 28 أو 30، لابس يونيفورم أزرق بسيط وماسك صندوق عدة بيده. أول شي قاله: مساء الخير خالة. وين المشكلة؟ كلمة خالة ريحتني شوي. دخل مباشرة للمطبخ، ما لف بالبيت ولا سأل عن شي ثاني. فتح الحوض، شاف المواسير، وسكت دقيقة كاملة يركز. قال: القطعة الداخلية متآكلة، إذا ما غيرناها الحين ممكن التسريب يكبر. بدأ يفك ويركب بسرعة واضحة، إنه فاهم شغله، وأنا واقفة بعيد أراقب. بس اللي ما انتبهت له وقتها إنها الاتصال البسيط راح يتكرر أكثر من مرة، والمرة الجاية ما راح تكون بسبب صنبور. قعدت أشرح له المشكلة بالتفصيل. قلت له إن الصنبور ما يوقف تقاطير حتى لو أقفله للآخر، والماء يتجمع تحت الحوض. قال لي بهدوء: أبشري يا خالة، إن شاء الله بسيطة. سألني عن موقعي بالضبط. قعدت أوصف له: قريب من الجمعية، يم المسجد القديم، العمارة اللي بابها بني جنبها بقالة صغيرة. من أسئلته حسيت إنه مو حافظ المنطقة عدل. قلت له: شكلك مو من أهل الحي. ضحك بخفة وقال: أي والله يا خالة، أنا ساكن في خيطان، بس شغلي يوديني كل مكان، أهمها حل المشكلة وتفتيكين من صوت الماء. كلامه كان مرتب، ما فيه ثقل، وما حاول يطول بالسوالف. اتفقنا يجي ثاني يوم وقت الظهر. قلت له يكون أفضل والنور موجود. سكرت المكالمة وحسيت بشوية راحة، على الأقل في حل بالطريق. ثاني يوم قبل الساعة 11 بشوي دقيت عليه أذكره. قال لي إنه غريب، وطلب مني أوصف له آخر لفة. قعدت أتتبعه بالتليفون خطوة بخطوة. لف يمين، إيه، كمل سيده، بتشوف صيدلية على يسارك، بعدها العمارة الثالثة. كان واضح يا سينا ودع أنه يعتمد علي بالكامل عشان يوصل. بعد 10 دقايق رن جوالي. قال: أنا تحت عند الباب. نزلت بسرعة وفتحت له باب العمارة. هالمرة انتبهت أكثر لتفاصيله، نفس الملابس العملية، نفس صندوق العدة، بس شكله كان متوتر شوية من حر الشمس. طلعنا مع بعض بالمصعد وسألني سؤال غريب نوعا ما: ساكنين من زمان بهالعمارة؟ قلت له: أي، أكثر من 15 سنة. هز راسه وقال: واضح إن التمديدات قديمة، وايد بيوت بهالمنطقة تحتاج تبديل كامل. دخل المطبخ مباشرة، فتح الحوض وفك القطعة بسرعة. بس وهو يشتغل سأل: عندكم مشاكل ثانية غير هذه؟ ضغط الماء، الحمام، السخان؟ وقتها استوعبت إني فعلا ما أعرف حالة باقي البيت. قلت له: ما أدري، أنا بروحي بالبيت وما أنتبه وايد. سكت لحظة وبعدين قال: إذا تحبين أفحص باقي المواسير بسرعة عشان تطمنين. ترددت، ما كنت طالبة هالشي، بس بنفس الوقت فكرة إن البيت كله يكون سليم ريحتني. قلت له يشوف بسرعة، وهني دخل الحمام عشان يفحص الضغط. وبعد دقايق ناداني بصوت مختلف شوي: خالة، تعالي شوفي هني. وقفت عند باب الحمام، وما كنت أدري إن اللي بيقوله بعدها راح يفتح باب لموضوع أكبر بكثير من مجرد تسريب ماء. لما فتحت باب العمارة ودخل، وقف لحظة عند المدخل
وابتسم ابتسامة خفيفة فيها احترام أكثر من أي شيء ثاني. كنت متوقع شخص كبير بالعمر، بس اللي قدامي كان شاب صغير، يمكن 22 أو 23 بالكثير، لابس لبس شغل مرتب، والشنطة اللي شايلها نظيفة ومقسمة بطريقة واضحة إنه منظم. ملامحه هادية وما كان فيه أي جرأة زايدة. قلبي دق شوي، مو خوف، بس إحساس غريب إني من سنين ما تعاملت مع رجل بهالقرب، غير زوجي الله يرحمه. قفلت باب العمارة وطلعت قدامه، وهو طلع وراي بدون ما يحاول يتقدم علي. وصلنا الشقة، فتحت الباب ودخل. أول ما دخل قال: وين المطبخ يا خالة؟ ما لف بالبيت، ما سأل، راح مباشرة للمكان المطلوب. وأنا واقفة أراقبه، استوعبت إنه أصغر مما تخيلت. قلت له بنبرة أقرب لنبرة أم: ما شاء الله عليك، شكلك صغير على الشغل هذا، من متى تشتغل بهالمهنة؟ ضحك وقال: من زمان، من أيام المتوسط تقريبا. قلت: بهالعمر؟ رد وهو يفتح الشنطة ويرتب عدته: أبوي عنده ورشة صيانة قديمة في الفحيحيل، من وأنا صغير أنزل معاه بالعطل، بعدين كبرت وصرت أساعده رسمي. الحين هو تعبان شوي وأنا اللي أمسك الشغل. بعدين أضاف: وعلى فكرة يا خالة، أنا مخلص معهد صناعي 4 سنوات، مو بس شغل يدوي. طريقته بالكلام كانت فيها فخر بسيط بس بدون استعراض. بدأ يشتغل تحت الحوض وفك الصنبور بالكامل هالمرة، مو بس تصليح سريع. قال إن القطعة الداخلية مكسورة ولازم تتبدل كاملة. وأثناء شغله لاحظ شي ثاني. قال: الضغط عندكم مو ثابت، يمكن في انسداد جزئي بالمواسير الرئيسية. سألته: يعني الموضوع أكبر من صنبور؟ قال: مو كبير، بس إذا ما تصلح الحين بعد شهر يمكن يصير تسريب أقوى. هني بدأ الموضوع ياخذ اتجاه مختلف. قلت له يسوي فحص سريع لباقي التمديدات. راح للحمام، فتح السخان، شيك على الضغط، وطلب يشوف غرفة الغسيل. وهو يتنقل بين الأماكن كان يسألني أسئلة عملية: من متى آخر مرة غيرت السخان؟ في أحد كان يسكن قبلنا؟ صار عندكم تسريب سابق؟ كل سؤال كان يخليني أستوعب إني فعلا ما أعرف شي عن حالة البيت. بعد نص ساعة رجع للمطبخ وقال: إذا تحبين أرجع بكرة جيب القطع الأصلية وابدلها كلها عشان ترتاحين فترة طويلة. قلت له: اليوم ما تقدر تخلصها؟ قال: أقدر أركب مؤقت، بس الأفضل نغير النظام كامل. كان واضح إنه يقدر يخلص الموضوع بسرعة، لكنه اختار حل أطول وأدق. اتفقت معاه يجي ثاني يوم، وقبل لا يطلع وقف عند الباب وقال: أي شيء تحتاجينه بخصوص البيت لا تتردين. الكلمة كانت عادية، بس طريقة أقولها خلتها مو عادية. سكرت الباب بعد ما طلع، ونظرت حواليني في الشقة. أول مرة أحس إن في أحد دخل هالمكان بعد سنين، وما كان مجرد سباك. وما كنت أعرف إن الزيارة الجاية ما راح تكون بس عشان مواسير. جلست قدامه بالصالة وحسيت بشي غريب، مو شعور رومانسي، بس إحساس بالاحترام والاعتماد على الشخص اللي قدامي. قلت له: تعبان؟ اقعد شوية نشرب شاي ونرتاح شوي قبل لا تبدأ بالماي. ابتسم وقال: اي والله يا خالة، الطريق كان طويل، بس ما عليه، المهم أخلص شغلكم. قلت له: لازم تشرب شيء، شاي، قهوة، عصير، أي شيء يبرد على قلبك قبل لا تبدأ الشغل. ضحك وقال: أي شيء منك حلو يا خالة، تسلمين والله. قلت له: طيب، ما عندي أحد بالبيت ينزل يجيب لك شي، بس عندي شاي جاهز. حطيت له كوب شاي على الطاولة وجلسنا دقائق صغيرة يتشرب. بعدها نهضت وقلت له: يلا نشوف الصنبور على راحتك، ما فينا مستعجلين. وقف جنب الحوض وبدأ يفك الصنبور قطعة قطعة. أول ما فتحه قال لي: القاب خربان، لازم نركب واحد جديد. لو نركبه اليوم الشغل يكون مضبوط وما يطلع تسريب بعد أسبوعين. قلت له: تمام، بس قبل كل شيء خلينا نتأكد إن كل شيء جاهز وما ينقطع علينا بعدين. وبينما هو يفك ويعدل كنت واقفة قريب أراقب. لاحظت إنه ما في تسرع، كل حركة محسوبة، يشيك، يقيس، يركب ويجرب.
حتى طريقة وضوحه في العمل خلتني أحس بالاطمئنان، مو بس إنه سباك، لكن شخص واعي ومسؤول. قال لي وهو يركب القطعة الجديدة: هالقطعة مو سهلة، لو ركبت بسرعة بدون ترتيب يمكن يرجع التسريب، أهم شي شغلي مضبوط. خلال الوقت سمعت صوت المياه يهدأ تدريجي، ورحت أفكر في كمية الأمور اللي كنت أعتمد على زوجي الله يرحمه فيها، وهالمرة معاه حسيت إن الشقة صارت أمان. بس ما كنت أعرف إن هالزيارة مجرد البداية. قال لي بخطوة عملية: ممكن تخلي أحد من عندك ينزل يشتري وأنا أركب لك الحين. قلت له: يا ولدي، أنا لحالي بالبيت، ما عندي أحد ينزل وما أقدر أخليك وحدك بالبيت. ابتسم وقال لي: يا خالة، والله ما أشتري أي شيء للزبون بنفسي إلا إذا الزبون موجود ويقف جنبي، عشان كل شيء يكون واضح وما حد يقول إني غشيت أو أخذت زيادة. الكلمة هذه شدتني، حسيت بأمان الشباب وصدق أخلاقه، حسيت إنه صعب تلقى شخص بهالصفة بهالزمن. قلت له: طيب شنو اسمك يا ولدي عشان أحفظه عندي؟ رد مبتسم: اسمي خليل يا خالة. قلت له: زين، خليل، والله استجدعته مرة، استغربت كيف في شباب بهالأخلاق. ضحكت وقلت له: شوف يا خليل، أنا عايشة هنا لحالي وما عندي أحد ينزل ويجيب القطعة، واثقة فيك وفي أمانتك. مديت له ريالين وقالت له: روح هالمحل القريب، اشتري القطعة وارجع بسرعة. كان متردد شوي، قال: أنا ما أعرف المحلات هنا. قلت له: لا تقلق، المحل قريب من عند الجمعية، تدخل من الشارع الرئيسي وبعدها أول يمين تلقى الباب الكبير للورشة، اسأل عن القطعة اللي اسمها قلب الحنفية. أخذ الورقة اللي كتبتها له وشكرني على التوضيح وخرج. قعدت واقفة عند الباب أراقب خطواته وهو يمشي بالشارع. حسيت لأول مرة منذ فترة طويلة إن في شخص يعتمد عليه، بس ما كنت أدري إن زيارة واحدة مجرد بداية لسلسلة من المواقف الغريبة واللي راح تغير حياتي بالكامل. نزل خليل بالشارع وأنا رجعت أقعد بالبيت، قاعدة أراقب من الشباك خطواته وهو يمشي للمحل. جلست أفتش فيه، في طريقة كلامه، في احترامه، في هدوءه، وفي حرصه على كل شيء. بعد حوالي نصف ساعة رجعوا معاه القطعة الجديدة. دخل الشقة، فتح الشنطة وبدأ يركبها بالصنبور. حركته كانت سريعة ومنظمة، كل شيء مضبوط، ما خرب شيء، ما لعب على أي جزء، كل حركة محسوبة. بعد دقايق شغل المياه والحمد لله ما عاد فيه أي تقطير. وقتها قلت له: تمام، كمل حساب يا خليل عشان أعطيك حقك. ابتسم بس بدون كلام وقال بهدوء: يا خالة، اعتبريه هدية مني. صرخت شوي: لا والله ما أقدر، لازم تاخذ حقك. قال: لا يا خالة، والله ما أحتاج أي شيء، أهم شيء إنك مرتاحة. صدمت من صراحة كلامه ووقاره، كان واضح إنه يعرف وضعي كويس، إنه عارف إني لحالي وما عندي أحد يروح ويجي كي، ومع هذا رفض أي مقابل. بعد ما طلع من الشقة قعدت دقيقة أتأمل الخطوات اللي مشى فيها، وفكرت: هالشاب عنده أخلاق وصدق قليل هالنوعية اليوم. مسكت الجوال وقررت أتأكد إنه وصل سيارته. دقيت عليه بعد دقائق وقال لي بصوت هادي: الحمد لله يا خالة، ركبت السيارة الحين وبطريقي للبيت. شكرت له مرة ثانية وقلت: تسلم يا ولدي، والله وقفتك وصدقك أعطتني أمان كبير. رد مبتسم: هذا واجبي يا خالة، أهم شيء البيت يكون كله تمام وأنت مرتاحة. سكرت المكالمة وأنا قاعدة أفكر، ما توقعت إنه مجرد صنبور راح يجيب لي هالقد من الطمأنينة. بس ما كنت أدري إنه هالزيارة الصغيرة كانت مجرد بداية لسلسلة أحداث راح تغير حياتي بشكل أكبر وأبعد من مجرد تصليح مياه. بعد ما خلص شغل الخليل بالبيت قلت له: بس الحين إذا صار أي شي ثاني خربان ما راح أدق عليك. استغرب وقال: ليش يا خالة؟ قلت له بابتسامة خفيفة: عشان موضوع الفلوس اللي ما رضيت تاخذها. ضحك وقال: لا يا خالة، إذا صار أي شي بأي وقت كلميني وعيوني لك. بعدها قال: بس رح أسجل رقمك عندي
عشان وقت ما تتصلين علي أكون أعرفك. قلت له تمام، متفق. وبعد يومين كنت قاعدة أتفرج على التلفزيون بالبيت، الساعة تقريبا 11 بالليل. وصلتني رسالة على الواتساب من رقم غريب. فتحتها ولقيتها من خليل. كانت ورده حمراء صغيرة ومعها نص الرسالة: كيفك يا خالة؟ عساك بخير إن شاء الله. فجأة حسيت بشي غريب، شعور مريح، لمست شعور من زمان ما حسيت فيه. رديت عليه بسرعة: الحمد لله أنا كويسة، وأنت شنو أخبارك؟ رد علي مباشرة: الحمد لله تمام، والصنبور شغال كويس، ما عاد يقطر. قلت له تمام، ألف شكر لك مرة ثانية، تسلم يا خليل. ومنها اليوم صار التواصل بيننا يوميا، نتكلم كل ليلة تقريبا، أحيانا نبدل رسائل قصيرة، وأحيانا نحكي لفترة طويلة لين الفجر. كان شعور غريب، ما كان مجرد شكر على تصليح صنبور، كان إحساس بالاطمئنان، بالثقة، وبالاعتماد على شخص آخر بعد سنين طويلة من الوحدة. صرت أحس فعليا إن خليل صار ونيسي بهالدنيا. أخذنا بالكلام كل يوم، هو يسأل عني وأنا أسأل عنه، وصرت أحس إني رجعت بالزمن، كأني بنت بال10 سنوات أترقب رسالة من حبيبها كل الليل عشان أطمن عليه. ولأول مرة منذ وفاة زوجي حسيت بهالشعور الغريب، مع إني كنت موقعة على عهد لنفسي ما أتزوج أو أتعلق برجل ثاني، لكن ما أدري شنو اللي صار لي. ضعفت شوي، خصوصا إنه كان حنون، يهتم بالتفاصيل ويعوضني عن أشياء كثيرة كنت محتاجتها. صار الفراغ والوحدة اللي كنت أحس فيها تدريجيا يخفون، بس ما صار بيننا أي شي غلط، كل شي محصن بالاحترام. بعد فترة جاني بالبيت مرتين بحجة تصليح أشياء ثانية، كل مرة كنت أحس إنه صار قريب مني أكثر، بس بدون أي تجاوز. المرة التاسعة الثالثة جاني وقال: خالة، أبي أضبط لك كم شغلة بالكهرباء. قلت له: الكهرباء تمام، ما فيها شيء. قال: لا، أحس الإدارة عندك ضعيفة شوي، والأسلاك عند الباب مو تمام. قلت له بدهشة: وأنت تفهم بالكهرباء بعد؟ ابتسم وقال: إيه، شغلت أبي أتعلم كل شيء من صغري، وأبي كل بيت أشتغل فيه يكون مضبوط. بدأ يركب ويعدل مفاتيح الكهرباء عند الباب، يحرك كل مفتاح بحذر، يفحص كل شيء بدقة، ويشرح لي كل خطوة. كنت قاعدة أراقب وأحس مزيج من الاطمئنان والتوتر، لأني شعرت إنها الزيارة اللي كانت مجرد تصليحات في البداية صارت جزء من حياتي اليومية. وصار واضح إن خليل صار أكثر من مجرد سباك، صار شخص يعتمد عليه، وأحيانا أحس إنه صديق قريب بدون أي تجاوز للحدود. فجأة انطفأت الأنوار في الشقة والدنيا صارت ضلمة. أنا بطبيعتي أخاف من الظلمة، ووقفت مكانها من الخوف. صرخت بدون وعي ومسكت خليل وقلت: إيش هذا؟ أنا أخاف مرة. ضحك وقال لي بحنية كبيرة: لا تخافين يا خالة، أنا جنبك. بهاللحظة حسيت كأن شرارة غريبة اشتعلت بيننا وسط الظلمة، وبعد ثواني رجع النور، بس شيء داخل قلبي ما عاد زي قبل. اليومين اللي بعده كلمته، قلت له لازم نصلح غلطتنا اللي صار حرام علينا. اقترحت عليه نتزوج بالسر، ما نكون نسوي شيء يغضب ربنا. وافق على طول وقال الموضوع يبقى كبيننا وما حد يعرف. وتزوجنا عارفي، وبحكم شغله كان يجي البيت كل 2 أو 3 ويعيشني أحلى أيام حياتي، ويعوضني عن كل الحرمان اللي عشته سنين طويلة. كنت أتصرف معاه بحرية، حتى كنت أصرف عليه من معاش زوجي الله يرحمه، خصوصا لما يقول إن الشغل ما يسمح له يجيب شي. كنت مبسوطة جدا، نسيت نفسي، نسيت كل شي، نسيت حتى فرق السن بيننا. بس فجأة لاحظت تغير، صار يبعد شوي، كلامه صار قليل، وأسئلته عني صارت قليلة، وما عاد يجي البيت زي قبل. سألته: إيش فيك؟ ليش تغيرت؟ قال لي: أهلي يبوني أوقف علاقتي ببنت عمه، وما أدري شلون أتصرف الحين. حسيت بضياع وبوحدة أكبر من قبل، وكأني راح أفقده من حياتي. صرت أفكر
شلون أقدر أخليه يرجع يكلمني زي أي أول؟ يرجع يجي البيت؟ يا ريت تكتبوا لي بالتعليقات شنو أسوي؟ شلون أتصرف؟ لأني تعبت من التفكير وما عارفة كيف أرجع علاقتنا مثل قبل.